شايفه ما نطرته مثل العادة. ولا هو مبين. طيب ليكون شاف السيارة قام غير القرن اللي كانوا يلتقوا فيها. ممكن، بس كأنها مشيت فورا، لا انتظرت ولا حتى طلعت بالحارة اللي كانوا يلتقوا فيها. مدري ليش قلبي حاسسني انه امبارح ما نام بالبيت لانه كان معه. لا اطمن، اصلا هي ما بتقدر تنام برات البيت.